صح الله لسانك. بدنك يا أبو مبدع، يوسف، مبدع الله يا يرحم والديك. فهد. والان مع الشاعر الكبير صالح البلوي. تستاهل. تستاهل يا ابو يوسف. تستاهل الطيب. يقول بأمانة الله لا تكثر علي الملام، الذل ما هو بشيمة ربعي وشيمتي، هي بضعة سنين بالدنيا واروح بسلام، بعيشها رافع راسي ولي قيمتي. يقول الناس من كثر البذخ والتكاليف ضاقت خواطرها ووسعت ذممها، صاير لها وقت الركادة مرازيف، وانحانت الوقفات ما تفك فمها، زيف انتبع حق وحق انتبع زيف، وتوازنوا عقالها مع غشمها، صاير لها وقت الركادة مرازيف، وانحانت الوقفات ما تفك فمها، زيف انتبع حق وحق انتبع زيف، وتوازنوا عقالها مع غشمها، ماليبهم بس الرجل يلحق حيف، لجات له كلمة صحيح وكتمها، الخوة اللي سيستها المعاريف، ما يقدر الوقت الطويل يهدمها، تبقى تكربها ايدينا التصاريف، والطيب سيدها العظيم وهرمها، ومن عاش ما له بالنشامة مواقيف، ما عاد تفرق عيشته من عدمها، يتنازل الفارس عن الدرع والسيف، ولا تتنازل فزعته عن شيمها، ببحور عمرك ما تفيد المجاديف، اللي رزقك الله بريح اغتنمها. وسلامتك. سلام يا سلام. أشكر الشاعر صالح البلوي، الله يعطيه العافية، بيض وجهه على وجهك القصيدة أبيض. الطيبة، الله ولا يستغرب الابداع.